السلام عليكم اخوان، في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشرح لكم طريقه باش ديروا طلب مراجعه المؤشر الاجتماعي والاقتصادي. انا الاخوان بزاف ديال الناس يا اما مثلا كان عندهم abonnement وحيدوه، ولا مثلا كان عندهم موتور وباعوه، ولا سيارة وباعوها. المهم اي حاجة نقصت من الحالة الاجتماعية ديالهم وشافوا بلي راه المؤشر ما تقاش، ما تزاد، ما نقص، بقى في بلاصتو طالع. هنايا الفيديو ليك. وكاين ناس عاوتاني الاخوان مثلا ضافوا شي فرد من افراد العائلة ولا اي فرد اخر في السجل الاجتماعي الموحد باش ينزل لهم مؤشر، وكيتفاجئوا انه راه ما نزل المؤشر، بقى في بلاصتو. الحل اشنا هو هنا الاخوان؟ الحل انك دير واحد الطلب ديال مراجعه المؤشر الاجتماعي والاقتصادي. هذا الطلب هذا كديروه في الموقع ديال ولا ال site ديال RSE الاخوان ديال السجل الاجتماعي الموحد. هنا كنديروا واحد الطلب ديال مراجعه المؤشر ديالنا الاجتماعي والاقتصادي، وهما تيراجعوا من 24 حتى 3 ايام، 24 ساعة حتى 72 ساعة اللي هي 3 ايام، تيردوا عليك انه تقبل هذيك المراجعة ديالك ديال المؤشر الاجتماعي، اما تقبلات اما ترفضات. هنا في هذا الفيديو ان شاء الله غنشرح لكم الطريقة كيفاش ديروا الطلب هذا. المهم الا كان عجبك المحتوى اللي كنديرو في القناة الاخوان، ما تنساش دير like لهذا الفيديو، تشترك في القناة باش دائما توصل بالجديد ديالنا ان شاء الله اول باول فيما نشرنا الفيديو يوصلك، وتبارطاجي هذا الفيديو مع اي واحد عنده مشكل في المؤشر الاجتماعي والاقتصادي، باش ان شاء الله لعل وعسى يكون السبب باش ينزل ليه المؤشر. ويلا الاخوان دابا ندوز للتليفون ديالنا باش نشرح لكم الطريقة بكل بساطة. هنا الاخوان باش نديروا مراجعه ديال المؤشر الاجتماعي والاقتصادي، سواء درتي تحيين وباقي ما ردوش عليك، سواء ضفتي افراد الاسرة وباقي ما نزلوش لك مؤشر، سواء ضفتي معك شي واحد واخا ماشي من الاسرة وما نزلوش لك مؤشر، ولا مثلا كنتي داير abonnement وحيدتيه وما نزلوش لك المؤشر، ولا مهم اي حاجة، تبعوا معايا الفيديو. كنجيو الاخوان هنايا كنكليكيو على السجل الاجتماعي الموحد في جوجل، كنكتبوها، كنكليكيو على اول رابط هنايا، كنجيو كيبان لنا هنايا الاخوان الموقع ديال السجل الاجتماعي الموحد، كنكليكيو على هاد العلامة هادي. مزيان، هنا غندير تسجيل الخروج الاخوان حيت كنت داخل الحساب. هنايا غندير هنا الخروج. هنا تيقول لك هنا شوف دخل لنا المعرف، كتدخل المعرف المدني ديالك هنا وكتدخل كلمة المرور هنا. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش كلمة المرور ولا ما عارفينش منين غيجيبوها، انا غنشرح لك منين. كتجي هنا كتدير الحصول على كلمة المرور، ها هي كتكليكي عليها مرة واحدة. هنا كيقول لك شوف المعرف الرقمي، المعرف الرقمي كتدخلو هنايا، كتدخل هذاك المعرف الرقمي ديالك هنا، وكتدخل المعرف المدني ديالك الاجتماعي والاقتصادي ديالك، المعرف كتدخلو هنا. المهم هنا كتجي هاد الكلمة هادي كتدخلها هنا، هاد الارقام 48 85 49 كتدخلهم هنا. مزيان، ملي كتدخلهم كدير تاكيد، كيصيفطوا لك واحد الكود في هذيك النمرة اللي تسجلتي بها، واحد الكود مكون من 6 ديال الارقام، كيقول لك دخلو، كتدخلو كلمة المرور جوج المرات، كيعطيك كلمة المرور كلشي بالعربية، كيقول كلمة المرور كتعاودها، كتدخل واحد الكود بحال ما هذا في واحد الخانة اخرى، كدير تاكيد اوتوماتيك. ملي كدير تاكيد كيردك لهنا اوتوماتيك، تيردك لهنا. اشنو كدير؟ كتدخل عاوتاني المعرف المدني ديالك وديك الكلمات المرور اللي كتبتها جوج المرات في هذيك الخانات، صافي كتدخلها هنا وكدير تسجيل الدخول وصافي كيدخل. دابا ندخل هاد المعلومات ونرجع لكم الاخوان. هنا الاخوان تيجيو ملي كنديروا تسجيل الدخول كيجيب لنا direct الملف الشخصي ديال هنايا ديال رب الاسرة، هو العائلة ديالو. هنا كما كتشوفوا هنا كتلقاو المعلومات، هنا كتلقاو المؤشر الاجتماعي والاقتصادي ديالو والمعلومات كاملة كتلقاوهم هنايا. مزيان، حنا هنايا شنو كنديروا؟ كنجي نكليكيو على ثلاثة الشرطات، ها هما الاخوان هنايا كنكليكيو على ثلاثة الشرطات، وعندك بزاف ديال الامور، بزاف ديال الامور هنايا. مثلا غنجيو حنا بالنسبة للشرح ديال هاد الفيديو هذا، عندك بزاف. المهم عندك طلب التسجيل هنا، طلب تحيين المعلومات، طلب مراجعه المؤشر، طلب الشكاية هنا. المهم الشكاية الا كانت عندك شي حاجة غلطه هنا، طلب التشطيب من هنا الاخوان سمحوا لي، هنا طلب التشطيب من طرف رب الاسرة، طلب التشطيب من طرف احد افراد الاسرة، هنا الاطلاع على البيانات الاسرة، كتلقى بزاف. حنا كنجيو كنكليكيو على مراجعه المؤشر، طلب مراجعه المؤشر بحال ما هكا. هنا الاخوان كتلقاوه هنا، هنا شوف طلب المراجعة المؤشر، شنو كدير باش تراجعو؟ هنا كيقول لك التاريخ اخر طلب هو هذا. هنا باش تراجع هذا المؤشر ديالك، باش تراجعو كتكليكي على هاد العلامة هادي، كتكليكي على هاد العلامة وتيخرجوا لك المعلومات ديالك وكدير تاكيد. ملي كدير تاكيد راه كيولي عندك واحد الطلب ديال المراجعة ديال المؤشر ديالك كيدخل اوتوماتيك يتعالج. انا ما بغيتش الاخوان حيت دايروا المؤشر دابا عندي مزيان،. كتكليكي غير الناس اللي كنقول انا اللي معنيين بالامر، كتكليكي على هذه العين هذه كيتحل لك واحد النموذج، كدير غير التالي التالي وكيدخل في طور المعالجة وكيعالجوا لك المؤشر ديالك، وكتلقاه هنا كتلقاه. شوف تيقولوا لك هنا تاريخ المعاملة، المؤشر هو كيشاركوا معك جميع الامور هنايا. مزيان، هذا هو الفيديو ديال اليوم الاخوان، كنتمنى يكون عجبكم. ما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، ولا اي واحد الاخوان مهتم باش ينزل المؤشر ديالو ولا باش يراجع المؤشر ديالو. والسلام عليكم.